السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على الموضوع ديال ال rendez-vous ات ديال الفيزا. فبغيت نقدم واحد التوضيحات اللي هما ساهلين، وبغيت نقول واحد الخبر اللي هو مهم جدا اليوم طاح، مفرح جدا بالنسبة للمشكل ديال ال rendez-vous ات بالنسبة للفيزا. فبزاف ديال الناس خدامين في المغرب وبغاو يدوزوا العطلة يعني في اوروبا، ولكن كيواجهوا واحد العائق اللي هو ال rendez-vous. اولا الناس اللي دافعين contrat خرجوا لهم ال contrat، وال contrat كما كتعرفوا عنده واحد الصلاحية ديال 6 شهور، وهما في هذيك 6 شهور ما لقاوش حتى ال rendez-vous باش يدفعوا الفيزا. فهذه واحد المعضلة وواحد المشكل اللي هو كبير، واللي كاين في المغرب بسبب ديالاش؟ بسبب ديال السماسره. وفي هذا الاطار هذا كاين واحد المعلومة زوينة، واحد الخبر مفرح اللي طاح في هاد الجهة هذه اللي غادي نقول لكم عليه. فغنبداو نحللوا الموضوع دقه دقه وغنفهموا كاملين. اللي ما مابونيش معايا يتابونا، خوكم زكريا نظيف، كندير فيديوهات سنين هذه من ايطاليا من ايامات الكوفيد، كنهضر على مواضيع مختلفه، كنهضر على السفر، على الاوراق ديال ايطاليا، كنهضر على بزاف ديال المواضيع اخرين، كنبارطاجي معكم اللحظات ديال الحياة ديالي الشخصية بعض المرات. اللي عجبو هادشي يتابونا، اللي ما عجبوش يتصنت الفيديو، والسلام عليكم. المهم كما كنعرفوا ان بالنسبة لاوروبا فالمغاربه او الجزائريين او التونسيين كيحتاجوا الفيزا. فباش تاخذ الفيزا خصك تاخذ rendez-vous بالنسبة للقنصليه او لا بالنسبة l'agence اللي مكلفة بالطلبات ديال الفيزا. بزاف ديال الناس تيجيو تيكونوا واجدين فرحانين، عندهم جميع الشروط، بغاو يدفعوا الفيزا، فكيطيحوا امام هذا العائق ديالاش؟ ديال السماسره، لان ال rendez-vous ما كاينش. اش كيوقع؟ كيقلب النهار الاول، النهار الثاني، السيمانة الاولى، السيمانة الثانية، اش كيدير؟ كيلقى راسو خصو يمشي عند السمسار، وهذا هو الغلط اللي كنطيحوا فيه كاملين. ف ملي كتمشي عند السمسار فانت كتشجعو انه يبقى يدير هذيك الخدمة. يعني ملي كتقلب على السمسار، السمسار اش كيدير؟ السمسار تيخدم بواحد ال système informatique، تيدير واحد الطريقة اوتوماتيكيه بان ما يمكنش لك تغلبو نتايا. يعني انت كشخص عادي بغيتي تاخذ rendez-vous ما غاديش تضيم معاه، لانه هو داير واحد السكريبت، هذاك script automatique، يعني une fois كيطيح ال rendez-vous كيتخاد. واش انت غادي تقدر تسبق بحال قلتي واحد الذكاء اصطناعي باش غتاخذ ال rendez-vous؟ ما يمكنش لك. ولكن يمكن لك تحارب هاد المعضلة هادي بانك ما تمشيش عند السمسار، بالناقص كاع من هذيك الفيزا وما تمشيش عند السمسار، لانك انت ملي كتمشي كتخلصو فهو عنده واحد السلعة اللي هما ال rendez-vous ات كيبيعهم لك. تخيل معايا انك نتايا ما لقيتيش ال rendez-vous، ما بقيتيش درتي والو كاع، ما دفعتيش، ما قلبتيش على ال rendez-vous، فهو دوك ال rendez-vous ات اللي خداو ما غادي يصلحوا ليه والو، غادي يخليهم ما غاديش يبيعهم. اول حاجة شنو غادي يطرا؟ غادي ينزلوا الثمن، لان في الاول كانوا كيطلبوا شوية، من بعد ولاو كيطلبوا اكثر، من بعد عاوتاني ولاو جاعوا ولاو تيطلبوا عاوتاني اكثر. فانت ملي غتخليها عنده هو غادي يبغي يبيع بثمن قل، غيولي كيطلب بعدا قل. هنا غنبداو نحسنوا بعدا في الوضعية. الحاجة الثانية هو ان من بعد ملي غادي تدوم هاد المقاطعة ديال هاد السماسره، فهما غيقلبوا على شي حرفه اخرى، لان هاد الحرفة هادي ما تبقاش توكلهم الخبز بالهضره العادية. مني ما غيبقاش توكلهم الخبز، انت ما غاديش تبقى تحتاج انك تمشي عند السمسار باش تاخذ ال rendez-vous، لان غيولوا ال rendez-vous ات يتلاحوا، وانت بحالك بحال كاع الناس يمكن لك تدخل لل site وتقدر تاخذ ال rendez-vous بدون اي مشكل. الحاجة اللي زوينة والخبر اللي زوين اللي طاح اليوم او البارح اللي كنت شفتو هو انهم بداو يعني واحد الفرقة ولات كتبع الناس اللي خدامين بالسكريبت وكيعرفوهم، تيجبدوا البلاصة ديالهم وكيمشيو كيشدوهم. يعني هادشي ولا جريمه. يعني نتايا ملي كتولي كتمشي كتشري من عند واحد سمسار، يعني انت كتشارك في واحد الجريمه. اذا حضيو راسكم، ما تبقاوش تمشيو عند السماسره باش تاخذوا ال rendez-vous ات اولا باش ديروا هاد التعامل هذا. وبالنسبة يعني للسماسره، اللي طاح في شي numéro ديال شي سمسار او شي حاجة يديكلاري به، لانك انت غاديكلاري، الاخر غيديكلاري، الاخر غيديكلاري، فحتى شي واحد غيولي يبغي يدير هاد الخدمة لان فيها ال risque، لان بنادم غيولي يمشي يخلص غرامة او بنادم يولي يمشي للحبس او شي حاجه. فهاد الحرفة هادي غادي تسالي، لان واحد الحرفة اللي خايبه. بزاف ديال الناس الحلم ديالهم، يعني قراو وخدموا وسالاو، والحلم ديالهم انهم يمشيو عطله لواحد البلاصه. وهذا زعما راه c'est un droit، شنو نقول لك، واحد الحق عند اي واحد انه يسافر فين ما بغى، فهمتي، سواء كان خدام وما خدامش. ولكن الاوروبيين كيشوفونا واحد النظرة اللي هابطه، رغم ان الحمد لله في بلادنا كاينين الناس اللي خدامين وعندهم niveau اللي عايشين حسن كاع من l'Europe. اذا وكتلقاهم تي بعض المرات تي refuser يو لهم الفيزا لان رشقات لهم. فهاد التعامل هذا خايب، فهمتي. هذا خصنا نخليو الناس ديال الاختصاص اللي هما اللي كيديروا التعاملات يعني مع الدول الاخرين، يعني التعاملات internationales، خاصهم يريقلوا هذا المشكل ويحسنوا الصورة ديال المغاربة عند الدول الاخرين. علاش المغربي زعما غيمشي بالضرورة غادي يحرق؟ راه كاينه واحد النسبة اللي كتبغي تحرق، ولكن راه ماشي كلشي. راه كاين اللي عنده خدمة ديالو في المغرب، راه ماشي غيخلي المغرب وغيجي باش يحرق لك نتايا في اوروبا. هذا هو المشكل اللي كاين. المهم هاد المعلومة هذه بان بداو الناس كيتشدوا، فهذه مزيانه، غادي تخلي الناس يتخلعوا. والناس كاع اللي كيخدموا بهذاك السكريبت، حتى نتايا الا مشيتي تفرجتي في شي فيديو شفتي كيفاش كيدار سكريبت، لان اي واحد يقدر يديرو، فحضر راسك، لان هادشي ولا متبع من طرف يعني من طرف البوليس ديال المغرب. ففي اي لحظة يقدروا يقرقبوا عليك، يقولوا لك انت راك كتسمسر في هادشي، واخا نتايا غير تقهرتي وبغيتي انت تشد ال rendez-vous ديالك باش تمشي. فحاول ما تستعملش هذيك الطريقة بما لقاو واحد الحل. هذا ما كان. وبالنسبة للناس اللي عندهم ال contrat، خرجوا لهم ال contrat، فهادوك هما اللي كتلقاهم مساكن ما لاقينش الحل، لان عنده ال contrat. une fois كتخرج لك ال contrat ديال العمل ديال ايطاليا، كتاخذها في يدك، ف une fois كتخرج فعندها واحد الصلاحية ديال 6 اشهر، يعني 6 اشهر. هذيك 6 اشهر خاصك نتايا تاخذ فيها ال rendez-vous وتدفع الفيزا ديالك باش تاخذ الفيزا. الا دفعتيها مورا 6 شهور كتولي في ال risque، يقدروا يرفضوها لك، يقول لك سالا. بزاف ديال الناس كيلقاو معاهم حل لانهم عارفين كاين هذا المشكل ديال ال rendez-vous، ولكن عندهم الصلاحية انهم يرفضوها لك. هذا ما كان. المهم باش نلخص لكم الوضعيه، اللي باغي ياخذ ال rendez-vous ديال الفيزا وما لقاش طريقه، ما يمشيش عند السمسار، لان قد ما كتمشي عند السمسار وكتشجعو انه يدير الخدمة ديالو، فهاد الشيء كينقلب ضدك المرة الجايه. هاد المرة لقيتي السمسار وعطاك ال rendez-vous من هنا شهر، غدا غادي تلقاه وغتلقاه زاد في الثمن وتعامل معك تعامل خايب، وانت ضروري خاص تمشي عنده. وكنتمنى ان هاد الفرقة الوطنية يمكن ليها يعني تحد من هاد الافات هادي، يعني بنادم ما يبقاش يقدر يدير سكريبت، والناس يوليو ياخذوا ال rendez-vous ات ويمشيو vacances في الوقت اللي باغينو. لان الا الناس خداو ال rendez-vous ات بطريقة عاديه، فكنظن ان حتى شي واحد ما غادي يكون عنده مشكل، والسماسره غيمشيو يقلبوا لهم على شي خدمة اخرى، لان هاد الخدمة هادي واحد الخدمة اللي موسخه. هادشي اللي كاين. كنشكركم بزاف اللي تفرجتوا الفيديو حتى الاخر. ما تنساوش abonner، commentaire، like، هادشي راه كيعجبني بزاف. وما تنساوش دوزوا عندي في انستغرام زكريا نظيف. تشاو.